اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير. اليوم فيديو جديد في مدينة اكادير في مرجان. صراحة جينا نتقداو شي حاجة وقلت نشارك معكم هذا الفيديو لان كيجيبوا شحال من حاجة في الصيف، تبارك الله شي حاجة غزاله، وقلت نشارك معكم لان شحال من حاجة تعجبكم وتشوفوا الاثمنه، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. المهم هنا كاين الكراسة خاصين بالبحر، الصراحة تبارك الله شي حاجة غزاله، وكاين بالالوان، طبالي بالالوان، المهم بالثمن المناسب. هنا كاين عاوتاني كراسة هنا بالطبالي، المهم كاين انواع ديال الكراسة، كل واحد شنو كيبغي. ها هو الثمن ديالو 233 درهم. صراحة داكشي غزال تبارك الله، ممكن كل حاجة والثمن ديالها. هنا عاوتاني كاينين قراعي ديال الدراري، هنا كاينين الكرات بالالوان. انا درت يكون عزيز عليهم هادشي في الصيف. هنا كاين صنادل دايرين 20 درهم البنات، صراحة والله الا غزالين. هنا الفوطاس الوحدة دايرة 50 درهم. هنا كاين شي خاص بالحمام، صراحة داكشي غزال تبارك الله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو البنات، ما تنساوش بارطاجيو مع العائلة ديالكم لاننا ديتو شحال من حاجة في هذا الصيف هذا كيجيبوا الجديد. وشكرا لكم بزاف على التشجيع ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله، فرجه ممتعة. 260. 49 درهم. هذا اللي قلت لك كاين اللي كيدير هذا سميتو دراغون رموز غالي، رموز غالي. ستار اوريجينال. ديروا مع الباب ولا شي حاجة. فواكه. نديرو 600.